ومني تسالى هاد المحنة كاملة ان شاء الله وعاد دوز بسلام يا ربي، غندورون هذوك مولي الحوانت اللي باعوا الشمعة ب 15 درهم، لان هنا في طنجه اللي انا جالسة كندور كنشري الشمع، اقسم بالله هما كينقصوا ملي كيسيقوا الخبر ان الشمع ماشي القصر، هما كينقصوا في الثمن. الا به انت ولد البلاد ولد القصار، واكل من خيره شارب من خيره، وترجع الشمعة ب 15 درهم في هاد المحنة هادي، قسما بالله العلي العظيم هاد اللي قال لكم الشمعة ب 15 درهم ورجعتوا دخلتوا عنده، والله العظيم لا ما خصكم الدق. شي نعرف راسي نمشي حتى لطنجه نتسخر ونرجع، وما تسخرش من عند هذا اللي قال الشمعة ب 15 درهم. الدعوة بكم من الله ان اي واحد كيستغل الظروف في هاد المحنة هادي، للناس normalement كدير هكا، وانتوما كيخصكم عام ها الطاكسي ولا ب 200 درهم، الشمعة ولات ب 15 درهم، الخبز ما نعرف شحال ولات. بلاتي صبر نساليو وحنا غندورو لكم كاملين، شي هاد القصراوه كاملين اللي استغليتيهم كاملين غندورو باباكم كاملين بيكم. صبر.